السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في القناة ديالي. هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو فيه des exercices. Déjà شرحنا في الفيديوهات اللي قبل كيفاش نكتبوا algorithme، شنو هما les éléments de base اللي كاينين في l'algorithme. Donc دابا جا الوقت باش نديرو des exercices باش نفهموا مزيان كيفاش كنخدموا l'algorithme وكيفاش نصايبوا des algorithmes بساط. بالنسبة اللي ما شافوش الفيديوهات اللي قبل، كنصحكم انكم تشوفوا les فيديوهات اللي قبل، لحقاش ما تقدروش تتبعوا في les exercices بلا ما تكونوا فاهمين شنو هي les variables، كيفاش شنو structure ديال l'algorithme او اش كتعني écrire و lire. Donc غادي نخلي لكم ال lien ديال ال playlist ديال les vidéos اللي قبل في ال description، وغادي يكونوا حتى الفوق ان شاء الله. Donc نبداو باول exercice. اول exercice تيقول لك: écrire un algorithme qui calcule la somme de deux nombres. Donc هذا السؤال هذا شفناه شحال من مره، calcul somme de deux nombres. Donc جا الوقت باش نصايبو algorithme ديالو. Donc قبل كنديرو ديك المرحلة ديال l'analyse اللي هضرنا عليها من قبل. Donc الله اكبر، مرحلة l'analyse هي اننا كنشوفو شكون هما les données connues، ياك؟ في هذه الحالة هذا l'algorithme، شكون هما les données اللي غيكونوا معطيين لينا؟ هما دوك les deux nombres اللي غنديرو ليهم la somme. Le résultat اللي بغينا نوصلوا ليها بطبيعة الحال هي la somme، و traitement اللي غنديرو باش نوصلوا لديك la somme راه باينه، هي عملية الزائد. Donc غنشوفوا الجواب ديال l'algorithme. Donc structure كيما وريتكم من قبل، كنكتبوا ديك algorithme وكنسميو l'algorithme شنو بغينا نسميو. ديما الاسم تيكون عنده علاقة بشنو كيدير داك l'algorithme. Donc في هاد الحالة هاد l'algorithme تيدير la somme. من بعد كنديكلاريو هاد السطر هذا، كيتسمى déclaration ديال les variables. شرحتها في الفيديو اللي فات اش كتعني la déclaration. هو كنديكلاريو l'ordinateur، تنقولوا ليه شوف، بغيناك تكريي لينا هاد les variables في la mémoire، راه غنحتاجوهم. Donc هنا كنقولوا كلمة variable ديما كتكون، وكنسميو les variables ديالنا السمية اللي بغينا. Donc هنا عندنا a virgule b virgule somme. Donc عندنا 3 variables هما بالاحمر، donc تنديرو بيناتهم virgule، بثلاثة le même type. اش كتعني ال type؟ شرحناها من قبل، هو ان شنو هو النوع ديال le contenu اللي غيكون فيهم. بغينا يكون فيهم entier، عدد صحيح طبيعي، هما بثلاثه، مزيان. من بعد باش كنبداو l'algorithme ديالنا، كنديرو هاد كلمة début و كنساليو ب fin. في الوسط كنديرو les instructions ديالنا de base ديال l'algorithme. Donc شنو هي المرحلة الاولى؟ المرحلة الاولى بطبيعة الحال هي نطلبوا من l'utilisateur ديال هاد l'algorithme ولا ديال هاد le programme انه يدخل لنا العدد الاول. Donc تنقولوا ليه écrire. Écrire الدور ديالها هو تافيشي واحد le message. Donc كنديروا داك le message ضروري ما بين دوك les deux apostrophes، ياك؟ باش كنقولوا ان هاد le message يتافيشا كما هو في الشاشه. Donc تنقولوا entrez le premier nombre، تنطلبوا من l'utilisateur يدخل لنا العدد الاول. من بعد كنديروا lire. هاد lire هادي، هاد l'instruction خاصة انها تقرا داكشي اللي كتب لينا l'utilisateur في le clavier وتخزنو في a. Donc l'ordinateur مي كياخذ داكشي اللي كتكتب في le clavier، مثلا دخل l'utilisateur جوج، غادي يسجل جوج في la variable a. من بعد message الثاني écrire entrez le deuxième nombre، تنطلبوا منه يدخل لينا العدد الثاني، ونفس الشيء عاوتاني lire b. Donc l'ordinateur غادي يقرا، غادي ياخذ la valeur اللي دخلت في le clavier وغادي يخزنها في b. من بعد بقى لينا غير نديرو traitement. Donc تنديرو la somme. هاد la flèche هادي قلنا هي l'affectation. Donc بغينا نافيكتيو la somme، شنو بغينا نافيكتيو ليه؟ الجمع ديال هاد les deux nombres. Donc غادي نديرو a plus b. Donc هادي كتسمى expression، l'opérateur هو plus، او غيدير لينا الجمع ما بين les deux variables. Donc les deux valeurs اللي يدخل لينا l'utilisateur غنجمعوهم مع بعضياتهم. مثلا دخل لينا في الاول جوج والثاني ربعة، donc غادي نديرو جوج زائد ربعة تعطينا ستة. مثلا دخل لينا ثلاثة خمسة، ثلاثة زائد خمسة ثمانية، مفهوم؟ في الاخر بقى لينا نافيشيو le résultat، نوريو l'utilisateur ها النتيجة ديال le programme. Donc عاوتاني كنستعملو écrire، فيما نبغيو نافيشيو كنستعملو écrire. لاحظوا هنايا اننا كنديرو la somme est ما بين deux apostrophes، حيت بغينا هاد la somme est تكتب كما هي هكاك. هنا virgule somme، علاش ما درناش l'apostrophe somme؟ حيت هاد la somme est كتسمى expression. حيت الا دخلنا هاد ال somme مع هاد وسط les apostrophes، l'ordinateur ما يعرفش بان خصو ي afficher la valeur ديال ال somme، وغي afficher لينا كلمة somme SOM كما هي. حيت كما قلت لكم، الا درتي شي message ما بين les apostrophes، غي l'ordinateur بحال كتقول ليه داكشي اللي عطيتو لك حطو له في الشاشه، donc هذيك ال somme غادي يحطها كما هي. ولكن حنا ما بغيناش هكا، حنا بغيناه ي afficher لنا la valeur ديال ال somme، يمشي يجيب لنا la valeur من ال mémoire ويبينها. داكشي ما كندخلوهاش في les apostrophes وكنديرو هاد virgule، ضروري هاد virgule هادي. Donc هذا هو l'algorithme ديال ال somme، هكا structure تتكتب ديال l'algorithme. غندوزو l'exercice الثاني. Donc عندنا l'exercice الثاني، قال لك écrire un algorithme qui calcule et affiche la moyenne d'un élève de contrôle. Donc هذا l'algorithme طلب منا اننا نحسبوا ونبينوا النتيجة في الاخر، نحسبوا ال moyenne ديال واحد التلميذ اللي عنده جوج ديال les contrôles. Donc نعاوتاني ن analyser يو شنو غيكون معروف عندنا، شنو غيخصنا باش نحسبوا هاد ال moyenne. بطبيعة الحال خصنا deux notes، les deux notes ديال deux contrôles ديالو، هادو هما اللي غيكونوا معطيين لينا. شنو هي ال résultat اللي بغينا نوصلوا ليها؟ هي ال moyenne. و ال traitement اللي غنديرو، donc ال moyenne عارف كاملين كنعرفوا كيفاش نحسبوا ال moyenne. Donc غنشدو النقطة الاولى زائد النقطة الثانيه، ياك؟ ونقسمو على مجموع النقط اللي هو جوج في هذه الحالة هذه. Donc مزيان، غادي نمشيو نشوفوا الحل ديال l'algorithme. مرة اخرى algorithme سميتو moyenne حيت الهدف ديالو هو ال moyenne. غن déclarer يو les variables. Variable عندنا note 1 النقطة الاولى، note 2 النقطة الثانيه، ال somme حيت غنحتاجو نديرو ال somme في الاول وعاد نحسبو ال moyenne. بطبيعة الحال نقدروا نديرو غير ال moyenne بلا ال somme، ولكن باش نبسطوا الامور نديرو مرحلة ال somme هي الاولى عاد مرحلة ال moyenne باش ما نغلطوش. هادو كاملين غيكونوا réel حيت النقطة كيقدر يكون فيها الفاصله. مزيان، début fin بحال ديما. اول مرحلة غنطلبوا يدخل لنا النقطة الاولى، donc écrire. Soit نديرو، شوفوا، soit نديرو apostrophe ولا double apostrophe راه بحال بحال، بجوجهم كيعنيو chaîne de caractères، بجوجهم كيعنيو message. Donc deux apostrophes ولا apostrophe راه بحال بحال. Donc entrer la note 1، donc تنطلبوا من l'utilisateur يدخلنا la note 1. ملي كيدخلها لينا كنقراوها ب lire وكنخزنوها في ال variable note 1. نفس الشيء بالنسبة la note 2، entrer la note 2، تنسجلوها في ال variable note 2. من بعد نديرو ال somme، الجمع ديالهم بجوج. Donc somme affectation flèche vers somme، يعني بغينا ن attribuer يو ال somme شنو؟ الجمع ديال les deux notes، donc note 1 plus note 2. من بعد من لقينا ال somme غنقسموه على عدد النقط اللي هو جوج، donc ال somme مقسوم على جوج وهذا هو ال moyenne، وغن affecter يوه ال variable moyenne. Donc ها حنا في الاخر تحصلنا على ال moyenne، خصنا ن afficher يوه. Donc écrire ما بين قوسين deux apostrophes، شنو هو ال message اللي بغينا يبان؟ هو la moyenne est. وشكون هو ال moyenne؟ هو la valeur اللي كاينه في ال variable moyenne. مرة اخرى نعاود نشرح، هنا moyenne ما غندخلوهاش مع les doubles apostrophes حيتاش ما بغيناش تبان كلمة moyenne هكاك كما هي MOYE 2 2 N E، ولكن بغينا la valeur تكون عدد. Donc داكشي كنديرو virgule moyenne. Donc مرة اخرى بغينا ن exécuter يو هكا، فقلنا الا مثلا l'utilisateur دخل لنا النقطة الاولى 12 والنقطة الثانية 8، donc في ال note 1 غتكون 12، في ال note 2 غتكون 8، ال somme ديالهم هو 20، 20 مقسوم على جوج هي 10، donc ال moyenne غيكون هو 10. مفهوم؟ Donc ندوزو l'exercice 3. هاد l'exercice 3 différent شوية حيت طالبين منا اننا ن corriger يو les erreurs و ن supprimer يو les actions inutiles dans l'algorithme suivant. نشوفوا هاد l'algorithme ونحاولوا نصحوا الاغلاط اللي فيه ونحيدوا داكشي اللي زايد. Donc نقراوه بعداك. Algorithme test constante، هاد constante هضرنا عليها، هي انه هاد a هادي غتكون ثابتة ماشي variable، وال valeur الثابتة ديالها هي 12.14. Les variables اللي عندنا هو b virgule c entier، s p entier. كلمة في début، lire a b c، lire s p، ن affecter يو ليها b c، و écrire la somme de A et de B et S ou le produit de B et de C et P. نبداو باول حاجه. Donc هاد l'algorithme test راه صحيحه. Constante A égale 12.14 هي صحيحه، ما فيها حتى شي مشكل. هنا واش كنديرو تساوي باش نقولوا type؟ لا. في. في ال syntaxe ما كنديروش تساوي، وانما كنديرو عفوا، وانما كنديرو deux points. Donc خصنا نصحوها. Donc غنحيدو هاد تساوي هادي وغادي نبدلوها ب deux points، حيت في ال syntaxe deux points. Donc حيت في ال syntaxe خصنا نديرو deux points، تنقولوا ان دوك les variables de type entier. هنا زايده هاد السطر هذا، حيت هما كاملين بربعه de type entier، بلا ما نحتاجو نعاودوها جوج مرات. Donc هاد S و P غادي نجمعوهم مع B و C، donc نجمعوهم ب virgule مع بعضياتهم بحال هكا، بلا ما نحتاجو نديرو جوج ديال الاسطور وجوج ديال entier. Donc بربعه كاملين de même type، غنجمعوهم كاملين بحال هكا. Donc B C S P، بيناتهم virgule، de type entier. نكملو. Donc début هي هذيك. هنا هاد lire A B C ما كنديروهاش بحال هكا، كل مره خصنا نقراو ال valeur ديال variable واحد، ماشي ديالهم كاملين. وحاجه اخرى، ما درناش message نقولوا afficher لينا B و C. A، بالنسبه ل A ما نحتاجوش نقراوها حيت déjà عندنا constante، donc هذه غلطه. اول حاجه نكتبوا ال message écrire. Donc نحيدو هاد، ما نحتاجوش نديرو grand. Écrire كيما قلت لكم apostrophe. Donc entrée بغينا B، entrée B. بالنسبه من بعد خصنا نديرو lire B، حيت l'utilisateur يلا غيدخل لنا عدد واحد في كل مره، donc خصنا نقراو كل valeur بوحدها. Donc lire B. من بعد غنحتاجو C، donc غن copier coller هادشي حتى يكونوا بحال بحال. Écrire entrée C، وهنا غنديرو lire C. هاد lire S، هاد lire S راه هي غتكون somme، غتكون نتيجه. النتيجه ما كتعطاش لينا من الاول، النتيجه حنا اللي كنحصلوا عليها. Donc هاد lire زايده ما كايناش. Donc هنا عندنا هاد l'instruction ديال P هي ال produit B في C، donc هادي صحيحه. من بعد هنا دايرين واحد ال message écrire la somme de A et B، يعني من المطلوب منا اننا نحسبوا ال somme. Donc خصنا l'instruction ديال ال somme، ما عندناش l'instruction ديال ال somme. Donc نكوبيو هادي باش نديرو ال somme تكون S غسوا اش، حيت قالوا لنا هنا A et B، donc خصنا نديرو ال somme ديال A و B. ال somme مزيان. Donc هنايا pardon، voilà. Donc نعاودو نفيريفيو هادشي اللي درنا في الاول. كان عندنا غلط ديال كان B C égal entier، ما خصهاش تكون égal، وانما خصنا نستعملو في ال syntaxe deux points باش نقولو type. وكانت زايده ديك S P كت deux points entier، يمكننا نجمعوهم كاملين ملي يكون عندك des variables même type، كما قلت نجمعوهم كاملين. بالنسبه لديك lire A B C ما كدارش بحال هكاك، ما يمكنش l'ordinateur يقرا 3 valeurs في دقه واحده، تيقرا غير valeur في كل مره. بطبيعه الحال هادشي في l'algorithme. من بعد les langages de programmation راه تيكونوا des différences، في petites différences في ال syntaxe على حساب كل لغه. Donc حنا في l'algorithme تتقرا كل valeur بوحدها. هنا باش نبسطوا، باش نبينوا الامور ونوضحوها، كنديروا message كنقولوا l'utilisateur باش يعرف، تنطلبوا من l'utilisateur كون كومونيكيو معاه entrée B، يعني entrer واحد la valeur. هنا message ناقص، نقدر نقول entrer nombre بلاصه B، المهم بحال بحال ماشي مشكل. Donc خصنا نقراو من بعد هذيك ال valeur اللي دخل لينا نديروها في B. من بعد message اخر ديال C. علاش ما طلبناش ديال A؟ كما قلت A حيت déjà عندنا A déjà constante، ما نحتاجوش نطلبوا l'utilisateur يدخلها. بالنسبه ل S و P راه ما كنطلبوش من l'utilisateur يعطيهم لينا، حيت حنا هذوك des résultats، هذوك نتائج، حنا خصنا نحسبوا. ال programme خصو يحسب هذيك P و S ويافيشيهم l'utilisateur. Donc P هو ال produit، كما قلت هاد النجمه هي الضرب. Donc كنحسبوهم بجوج وكنافيشيهم la somme de A. انا كما قلت لكم ملي كنبغيو نافيشيو la valeur ديال شي variable ما كندخلوهمش في les apostrophes. Donc هنا A راه خارجه l'apostrophe، وديما بينا ديما كاينه ال virgule. Donc ها ال message virgule variable، عاوتاني virgule اخرى et de، هذا message اخر. Virgule B. Donc et هنا خصنا واحد l'apostrophe ناقصه، voilà. Donc ما شفناهاش حتى هنا. Donc دايرين لنا des erreurs باش نتيستيو المدى معرفة ديالنا ب syntaxe صحيحه ديال l'algorithme. تكونوا مزيانين هاد les exercices باش كتشوف واش شديتي مزيان كيفاش كتكتب l'algorithme وتقدر تصحو. Donc تنظن اننا صححنا كلشي. Donc ندوزو l'exercice اللي من بعد. Donc l'exercice اللي من بعد: écrire un algorithme qui demande un nombre réel à l'utilisateur, puis qui calcule et affiche le carré de ce nombre. Donc في هذا l'algorithme طلبوا منا اننا نطلبوا من l'utilisateur يدخل لنا واحد nombre réel ونحسبوا ونافيشيو ال carré ديالو. Donc ناناليزيو مرة اخرى شنو هو داكشي اللي غيكون معطي لينا، شنو هما les données اللي معطيه لينا. هو ال nombre، من بعد ال résultat اللي مطلوبه هي ال carré ديال داك ال nombre، و traitement اللي غنديرو بطبيعة الحال هي حساب ال carré. Donc الجواب هو مرة اخرى algorithme سميناه carré حيت هاد l'algorithme خاص بال carré. خصنا نديكلاريو les variables، هادي هي partie ديال déclaration. شكون هما les variables اللي عندنا؟ عندنا العدد اللي غنديرو ليه ال carré، وعندنا ال variable فين غنديرو ال résultat ديال ال carré. Donc carré بجوجهم deux points réel حيت طلبوا منا اننا ندخلو عدد réel. Début fin ديما كيكونوا، صافي. Donc message écrire، ضروري ما نقولوا l'utilisateur يدخل لينا واحد ال nombre، entrer un nombre. Donc كيدخل لينا l'utilisateur واحد ال nombre كنسجلوه في a، داك ال variable. من بعد كنديرو l'instruction ديال حساب ال carré. Carré reçoit اش؟ A. هاد العلامة هادي هي الاس. Donc راه تقدروا تشوفوا بزاف ديال الطرق. كنا بامكاننا نديرو غير a في a، راه حتى هي a اس 2. كاينه عاوتاني ديك، كاين واحد ال fonction سميتها PW POW، donc جاية من ب l'anglais، جاية من power. Donc الاس هو power. Donc كاين كيما حيت l'algorithme عنده بزاف ديال ال syntaxes، تقدروا تلقاو بزاف الامور مختلفه، ولكن هذه حتى هي صحيحه، هذه اكثر الطريقة الشائعه. من بعد نافيشيو ال résultat، écrire le carré de a. Donc le carré هو ال message اللي غيبان، virgule a. هنا في هذه الحالة كما نعاودو نشرح ان a بغينا تبان la valeur. Donc بحال غتبان، شنو تبان في ال résultat؟ Le carré de مثلا دخلنا l'utilisateur 4، le carré de 4 est 4 في 4 هي 16. Donc بحال هكا غتبان. ندوزو l'exercice اخر. Donc exercice: écrire un algorithme qui demande le nom et l'âge de l'utilisateur. Donc هذا algorithme بسيط، عا كيطلب منا اننا نطلبوا من l'utilisateur يدخل لنا الاسم والعمر ديالو. Donc algorithme سميتو nom âge. Donc غيكون عندنا deux variables mais de type différent، حيت ال nom اسم راه chaîne de caractères، حيت مجموعة ديال الاحرف غيكون الاسم. بالنسبة ل l'âge راه عدد صحيح طبيعي. Donc début هنا طلبوا منا غير ندوموندي من l'utilisateur يدخل لنا هاد les valeurs. Donc écrire باش نطلبوا منه message كنقولوا ليه entrer le nom، يعني دخل لنا ال nom ديالك. بطبيعة الحال ال message يقدر يكون تزيدو ديتايو فيه، تكون entrez votre nom ولا بحال هكا. Donc lire داكشي اللي غيدخل لنا l'utilisateur، مثلا دخل لنا سفيان، غادي نخزنو سفيان في ال variable ديال ال nom. من بعد ندومونديو ليه يدخل لنا l'âge، entrez l'âge. هنا استعملت هاد double apostrophe باش ما يتخلطوش لينا مع هاد l'apostrophe ديال l'âge. Donc كما قلت لكم راه سوا استعملتو apostrophe وحده ولا double apostrophe راه بجوج بحال بحال. وغنقراو l'âge، وهكا نكونوا سالينا هاد l'algorithme هذا، حيت راه درنا داكشي طلبوا منا. طلبنا من l'utilisateur يدخلنا ال nom ديالو وسجلناها، طلبنا من l'utilisateur يدخل لنا l'âge وسجلناها. Donc l'exercice اخر قال لك: étant donné le côté d'un carré، تعطى لنا الضلع ديال واحد المربع، طلبوا منا اننا نحسبوا ال périmètre ديالو وال surface ديالو. Donc شكون les données المعطيين ديالنا؟ كما قلنا هو ال côté، ال résultat هي ال périmètre وال surface. Donc algorithme سميتو périmètre surface. Les variables، غنحتاجو ال côté، donc غنحتاجو variable يتسجل فيه ال valeur ديال ال côté، ونحتاجو ال variable نديرو فيه ال périmètre، ونحتاجو variable نديرو فيه ال surface. Donc هنا اختارينا كلهم يكونوا entiers. Début fin بحال ديما. اول حاجة écrire entrer le côté، donc خصنا نطلبو من l'utilisateur حيت ال côté كيتعطى لينا، donc نطلبو من l'utilisateur يدخل لينا ال valeur ديال الطول ديال الضلع، غنقراوه في ال variable ديالو اللي هو c. من بعد نحسبو ال périmètre. ال périmètre هو الضلع في 4، donc نجمع هي الضرب في l'algorithme. surface هو الضلع في الضلع. حتى هنا كان بامكاننا نديرو aussi 2، بحال بحال. donc من بعد كن afficher و le résultat، écrire apostrophe، يعني هذا هو ال message اللي يكون باين، le périmètre est. donc هادي راه بانت صافي. donc حنا بغينا نبينو la valeur ديال P، donc P ما غندخلوهاش في l'apostrophe. donc P مثلا غتكون الا كان الضلع 2، P غتكون 8، donc le périmètre est 8. نفس الشيء بالنسبة لل surface، écrire apostrophe la surface، هذا هو ال message اللي يبان كما هو. S ما تبانش S، غتبان la valeur اللي كاينه في S. D'accord. Donc l'exercice اخر، باش درنا exercices بزاف باش نفهمو مزيان les algorithmes، وكننصحكم انكم تمشيو تاخذوا des exercices تقلبوا عليهم في الانترنت وتخدموهم راسكم وت inspirer او من هاد les exercices اللي درت باش تزيدوا، حيت l'algorithme كيفاش كتعلموا هو algorithme ولا programmation، ولا بديتو في الطريق ديال ال programmation، ضروري من ال pratique، ضروري ما ت pratiquer راسك. الا بقيتي كتشوف الناس كيحلوك كدا راه ما غاديش تفهم والو. Donc avant نقراو l'exercice، étant donné تعطى لينا ال surface ديال واحد disque ويطلبوا منا نحسبوا rayon. Donc كما كتعرفوا ال surface كيساوي R أس 2، الشعاع أس 2 مضروبة في pi. Donc هنا غيكون المجهول هو ال rayon ونجبدوه من هاد العلاقه. Donc مرة اخرى algorithme rayon، سميناه rayon حيت غادي يجبد لينا ال rayon. Variables، عندنا deux variables، surface و R اللي هو ال rayon، بجوج entiers. وبطبيعة الحال ما نساوش ال constante pi حيت ثابتة خصنا نعطيوها لل programme، ماشي متغيره، حنا عارفين la valeur ديالها اللي هي 3.14. Début fin. اول حاجة نطلبوا la surface اللي غيعطيوها لينا، donc entrer la surface، نخزنوها في S، lire S. من بعد الى حسبتوا العلاقة بالعلاقة اللي قلنا ال surface كتساوي R أس 2 في pi، هادشي ديال ال maths. Pi غتمشي لجهة اخرى غتولي قسمه، غتولي S على pi. باش نحيدو الاوس ال R كنديرو الجذر ليهم بجوجهم، والاوس غادي يمشي مع الجذر وتبقى لنا غير الجذر في جهة اخرى. في l'algorithme الجذر هو هاد ال fonction هادي. هاد كلمة fonction هادي غير صبروا عليها، غنوصلوا لها من بعد حيت في واحد ال niveau شوية avancé، باقي ما وصلناش لداك ال niveau. Donc SQRT جاية من كلمة l'anglais، donc هي اللي كتحسب لنا الجذر. هاد SQRT هي الجذر. Donc من درنا SQRT ما بين قوسين S على pi، بحال تقول درنا الجذر ديال S على pi، جذر على S pi، racine carrée S على pi. صافي، l'ordinateur غادي يحسب لينا هاد la valeur وغي affecter ها لل rayon. في الاخر غنقدروا ن afficher و la valeur ديال ال rayon بحال ديما، le rayon est R، la valeur ديالو اللي غتكون في مخزنة في ال variable. Donc مفهوم. Donc بقى لينا اخر exercice. اخر exercice قال لك écrire l'algorithme qui échange les valeurs de deux variables a et b. شنو يعني؟ قال لك نبادلوا les valeurs ديال deux variables. ناخذ exemple، par exemple الا عندك A فيه 2 و B فيه 7، بغينا من مورا l'algorithme يتبادلوا les valeurs، ال valeur اللي كانت في B تولي في A وال valeur اللي كانت في A تولي في B. Donc هادي شوية في خصها التفكير شوية باش نلقاو الحل. هذا algorithme مشهور بزاف كيتعطى بزاف. Donc بحال تخيلوا عندك جوج كيسان، ياك؟ تخيلوا عندنا جوج كيسان بجوجهم واحد عامر بالماء وواحد عامر نقولوا بالعصير، ياك؟ كيفاش نديرو تا الكاس اللي فيه العصير ردو فيه الماء والكاس اللي فيه الماء ردو فيه العصير؟ خصنا شنو؟ خصنا كاس اخر. Voilà، خصك كاس اخر خاوي، تشد مثلا الكاس ديال الماء وتخويه في هذاك الكاس الخاوي ويولي لك هذاك اللي كان فيه الماء خاوي، تقدر دابا ترد فيه العصير، ياك؟ ودابا من رديتي العصير في الكاس اللي كان فيه الماء، هذاك يولي داك الكاس العصير خاوي. Donc نقدو نشدو ديك la valeur ديال، ماشي la valeur، داك الماء في داك الكاس الثالث وردوه. Donc هكا غنبيرميتيو deux valeurs. Donc هادشي اللي غنديرو. Donc الا بغينا نبيرميتيو la valeur ديال deux variables، خصنا variable ثالث خاوي نبادلو فيه. Donc algorithme permutation. Donc هاد permutation كتسمى هي نشونجيو ال valeur ديال deux variables. Donc هنا variable A و B هما اللي عندنا، وزدنا ال C. هذاك ال C هو داك الكاز الخاوي، هو داك ال variable الخاوي اللي غنستعملو. مزيان. Donc écrire donner deux nombres A et B. Donc هنا message واحد. القضيه هذه حتى هي فرصه نيت باش نوريها لكم. الا كان عندك deux nombres بغيتي l'utilisateur يدخلهم، تقدر تكتب ليه message واحد donner deux nombres A et B، وهو غيدخل valeur الاولى ويدير entrée وال valeur الثانيه. Donc l'ordinateur غادي يعرف ان l'utilisateur دخل جوج ديال les valeurs حيت l'utilisateur كليكا على entrée. Donc lire A و lire B، غتخزنوا les valeurs في A و B. دابا هاد A و B بغينا نبيرميتيو بيناتهم. اول حاجه، كما قلت لكم، هذيك القضيه ديال الكاس، هذاك ال C اللي خاوي غنديرو فيه la valeur ديال A، ياك؟ Donc C غيولي فيه la valeur ديال A. من بعد دابا بحال تقولي كوبينا la valeur ديال A في C، ما نخافوش عليها واخا نيكرازيوها بال valeur ديال B، حيت لا باقيين عاقلين affectation، la valeur جديده غتمسح la valeur قديمه. Donc A ما غيبقاش فيه داكشي اللي كان فيه، غيولي فيه داكشي اللي كان في B. مزيان. دابا B غنديرو فيه داكشي اللي في C، حيت C كان ولا فيه داكشي اللي في A. فهم؟ غير تشدها ورقه وتلقى الحل. Donc ناخدو مثال بالاعداد. Donc مثلا عندك A فيها 5 و B فيها 2 و C خاوية في المرحلة الأولى. Donc من مورا ديك C reçoit A، C شنو غيولي فيها؟ C غيولي فيها 5، و A فيها 5 و B فيها 2. في l'instruction الثانية B غنديروها في A، donc اشنو غيولي فيها؟ A غيولي فيها 2، وفي الاخر B غنديرو فيها C اللي هي 5. Donc حنا بادلنا بين A و B عن طريق استعمال واحد ال variable ثالث. Donc هكا نكونوا سالينا les exercices ديال اليوم. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد les exercices. راه حاولت، راه فيهم كاع داكشي اللي قرينا، فيهم écrire، lire، les expressions، فيهم les variables، les types. Donc في هذا ال niveau هذا راه قادر انك تصايب des algorithmes بساط، des algorithmes اللي ما فيهم لا logique لا داكشي اللي avancé اللي غنديرو من بعد ان شاء الله. Donc نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. كما قلت، خدموا des exercices راسكم، عاودوا شوفوا هاد les questions، خدموهم راسكم وقارنوا مع داكشي اللي درت. قلبوا على des exercices اخرين في الانترنت، راه كاينين بزاف، وخدموهم، حيت l'algorithme او la programmation en général راه ما غتعلمهاش غير وانت كتشوف ولا كتفرج، راه غتعلمها وانت كتخدم les exercices باش تدرب عقلك على المنطق وتدرب عقلك على انك تفكر كيفاش تحل des problèmes. Donc الى عجبكم الفيديو ديروا like، الى عندكم شي سؤال كتبوه في ال commentaire، ديروا abonner راه حيت كنحط الجديد ديما باش يبقى يوصلكم، و الى اللقاء فيديو الجاي ان شاء الله.